لك ما لمعت لي شعرك، طبعا هلا كرمال ايمان فايز بتلمعه وبتمشطه. إيه طول عمرك ما تحمرتي، طبيعي هلا كرمال عادل شكوان عم تتحمري، وينك وليه؟ هنيك إذا ببينوا أسنانك بالمخمس هيك هيك بدي أخلعك كف هرن قدامك، فهمانة؟ إيمان فايز. أنا برأيي إنه نروح نستنى قدام أم هاني لأنه صار الوقت. عفيف وصى هاني بس يجي الباص بيبعث لنا خبر. شو بدنا نحن نعمل عرض أزياء قدام الدكانة؟ يلا يا جماعة يلا اجى الباص. يا عفيف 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 اجى الباص. يلا يلا جاهز. شو ها؟ شو هذا اللي لابسينه؟ أنا ما قلت لكم تلبسوا أواعي عتيقة؟ بدك يانا نطلع مبهدلين على التلفزيون؟ يا عيني يا عمري، نحن رايحين نصور على أساس شحادين، يعني ما معنا حق اللقمة. بحياتك شفتي شحاد لابس برنيطة؟ صار لنا عمر عم نستنى مناسبة لحتى نلبس الطعم. حبيبي يا عيني، بكره بس يعملوا لقاء مع أسرة المسلسل، عدوا وانصفوا والبسوا اللي بدكم اياه، المهم هلا تحركوا البسوا لي اعتق اواعي عنكم، يلا تحركوا تاخرنا شبكم. يلا يلا في عنا. هاني ابو تامر وبناته اجوا؟ استنوا قدام الدكانة. ان شاء الله كمان لابسين لي جاخ. ليش هدول عندهم اواعي جاخ حتى يلبسوه؟ هدول ما بيجخوا لبعد ما يتزوجوا. وانت شو لابس؟ يلا انت الثاني روح غير لي اواعيك، تحرك تحرك. لك يلا تاخرنا. يلا عم الميكرو، اشرح لي جاكيتك بالميكرو، تحرك. وقفوا عنكم وقفوا عنكم، ما حدا بيمشي لعند اسمه، لا طولوا بالكم. يلا عفيف تحركي يلا. تعي تعي يلا اللي بعده. لا شطب معكم. ايه يلا. انا شفيق. يلا يا ابو راني لانه علينا الباص. تحرك، اشرح لي جاكيتك يلا. تحرك. لك خفوا حالكم تاخرنا شو بكم؟ يلا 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 يا مدام بوران. يلا مرت عمي يلا كلهم زبعونا عشلي. ما بطلع هيك بالتلفزيون لو بيدفعوا لي ملايين. انا لو كنت خلقانه بفرنسا كنت هلا ملكه جمال فرنسا. ايه صادقه مرت عمي، هلا خلينا نمشي، كلنا عم يستنونا بالباص. قليله يروح يدوس بنزين. بوران ما بتاخذ الا دور البطوله، ما بتمثل الا دور البطوله. ايه يا ليلى يلي جننته لقيس، يا جولييت اللي عدمته حياته لروميو. ماشي مرت عمي تصطفي، انا راح اطلع. لك روحي بقى احطي، اتركيني بهمي. العمى راحوا يبليني بقتلي شو دبه، ضيع على حالي فرصة صير نجمة هيك فجأة ويصفقوا لي الجماهير. ها راسك بدي كسره، راسك. جوزك جنبك وعينك ما كنت تشيليها على عادل شكوان. يعني انت كنت عم تبصص على ايمان فايز. فشلت عينك. اذا امك ما عرفت تربيك يا ربي ربيك. تعال قدامي، امشي قدامي عم اقول لك امشي امشي. اذا ابوكي ما عرفان يربيكي انا بربيكي. عادل شكوان هلا فكرني خروف. لك شو بك انت؟ بس معقول عامل شي شغله شبه؟ اكثر من هيك، اكثر من هيك، واعطيه بكرامه، ما هيك، واعطيه بكرامه. عيونكم العمى. لك عادل شكوان بشو احسن مني؟ بشو احسن مني؟ واخر مره رح تشوفوا شخصي. العمى انا واقف واقف ما أنا عايش وحدي وحدي، أنا ساكن لوحدي وحدي، أنا حأكل قوتي على طول. شو بك أنت؟ أبوكي كان معنا بالباص وقت رجعنا، ما كان معنا ما؟ إيه ما انتبهنا له. ليش ما انتبهتي له؟ طبعا عيونها كانت شايحة على عادة. أنا عليه. اوعوا تكونوا نسيتوا بالدباغات كمان. ضيق أمي لشوف لك. قمزة؟ لا عمي شفتوا شيء؟ طلع مع إيمان فايز بالسيارة الشيتا. ليك ليك ليش ما له محل بالباص؟ طلعوا من الظهر، من الظهر طلعوا قبلنا بشي 4-5 ساعات. العمى بعيونه العمى، وينه لكان لهلا؟ بيكون لساته معها. وش عم يعمل معها لهلا؟ اسألي أبوكي، هالنسونجي السقسوق. بيبي قالت له سقسوق ونسونجي. يا امي لا تردي عليه، لا تردي عليه. ايمان فايز اشهر ممثله بالبلد، معقول تتشرع بعمي؟ بعدين هذا ابو طمزه خرفان خرفان. انا مالي خرفان، انتم سالتوني وانا جاوبت. يا عين لا تشهدي الا بما رايت وانا رايت. وليه؟ بعدين شوي قصة عادل. لا عجبك انا ما بعرف عادل. انا بتحاسب. لسه. نسوانجي وسقسو تنتين سوا. علي وحدي انا عايش لوحدي، وحدي انا حضن لوحدي، وان شاء الله هيك على طول. ما في اقل من عقل النسوان ابدا. لك شو بحببهم بهذا ابو جدعان؟ بوران فهمنا وامنا بدها رجال من الغيمه، اما هذيك يخرب بيتها، يخرب بيتها احلى وحده على شاشة التلفزيون. لك كل شباب البلد بيتمنوا شعره من شعراتها، شو بدها بابو جدعان؟ يصطفلوا، المهم انا اكل اوزي. يخرب بيتهم كانوا بده يكبوا لك، ما حرام هذا ينكب. شوفي الواطية فكرتني. لشو عملت؟ ضليت دمعانة بعت لي شكوى في التصوير وبعد ردت علي. عادي، كل النسوان تجمعوا حواليه مثل الدبان على الهريسة. مو محرزة، مو محرزة هاني. إذا أنتوا خروق أنا مو خروق، أنا مو خروق. طيب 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 أنتوا خروق، أنتوا خروق، أنتوا خروق، أنتوا كلكم خروق. فشرت بنص عينك، أنا ما بسمح لك. مين خروق لا؟ شفتي؟ حتى هاني اللي حقه فرنك صار يشمت فينا. هلا مو كل واحد يتخنفس علينا وياكل هوا مثل ما بده، نحن ما زتينا حالنا على الرجال، كنا بس عم نتفرج عليه، بعدين لا عادل شكوان ولا غيره بيطلع لنا معنا. ايوه شفت؟ فوتي لابرد. هلا هيك التمثيل تضربوا انتوا والتمثيل اذا هيك شو شرشيح. شو بنا هاني؟ روح روح حبيبي روح، كلنا اكلنا قتل منك، عود انا بحل لك مشكلتك، عود خلص روح روح روح. لا افتحي. ما بدي. لا افتحي، ما بصير هيك. قلت لك ما بدي. لا لا هاني لا لا خلاص. ما دخلني. لا لا حبيبتي، لا لا مرتي افتحي خلاص، انا ما قلت لك انت نسيت انه انا جوزك ابو لقتين، لك انا ابو رشا وشايل لك. لا لا افتحي خلاص. ما بدي اياك. الله يرضى عليك افتحي. لا لا حبيبتي عليك الامان، افتحي حبيبتي افتحي خلاص افتحي. لنونتي لنونة لنونو لنونة لنونة لا لا. شو معنى؟ إذا بتمد إيدك علي لا تلوم إلا نفسك. أنا ظلمتك، أنا كنت فاكرك أنت الوحدة الوحيدة طخشي على عادل شكوان، طلعوا كلهم طخشين، ما كلهم طخشين عمو بطنزة. كلياتهم طحشين، حتى أنا طحشت. خلص تعالي نوني اطلعي قدامي حبيبتي اطلعي. خلص يلا يلا روحي مع جوزك روحي. لا تؤاخذنا عمو بطنزة. لا الله معكم. لا يخرب بيته شفته يرميك.